بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فبخصوص طلبك أخي الفاضل نور حفظك الله، بعد وفاة شيخنا الإمام العلامة المحدث ربيع ابن هادي عمير رحمه الله، أقول لنفسي ولكم: علينا بالتمسك بالكتاب والسنة الصحيحة وما كان عليه سلفنا الصالح، وعلينا بلزوم غرز العلماء الكبار قولا وفعلا، ونسير على خطاهم ونتأدب بآدابهم ونتحلى بأخلاقهم ونسلك طريقهم في الدعوة إلى الله بالعلم والحلم والحكمة والرفق والصبر ومراعاة المصالح والمفاسد والنظر في مآلات الأمور، وبذل أوقاتنا في تعلم العلم والعمل به، لا تعلم العلم للعلم، وإنما تعلم العلم للعمل به والدعوة إليه والصبر على الأذى فيه. أما أن ندعي حب مشايخ أهل السنة، حب ابن باز والألباني وابن عثيمين والجامي والنجمي وزيد وعبيد والشيخ ربيع وغيرهم من أئمة السنة، ثم لا نلزم غرزهم قولا وفعلا ولا نسير على خطاهم، هذا ما ينفع، هذا يضر أكثر مما ينفع. فالدعاوى لا تصلح، وإنما الأعمال هي التي تصلح وتصلح. تنفع الشخص وتنفع المدعوين إلى هذا الدين، ونحرص على نشر علوم شيوخنا في باب العقيدة، في باب السنة، في باب الحديث، في باب التفسير، في باب الفقه، في باب اللغة، في باب الآداب والأخلاق والنصائح والتوجيهات، في باب الرد على أهل البدع والأهواء بعلم ومعرفة واختيار الوقت المناسب وما أشبه ذلك. نسأل الله أن يرحم شيخنا ويرحم جميع من مات من المسلمين، وأن يثبتنا وإياكم على الإسلام والسنة، وأن يصلح أحوالنا وأحوالكم. أكتفي بهذا القدر، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.